في عمر ال4 سنوات وأثناء تلاوته للقرآن في أحد المحافل في باكستان، وعند تلفظه لكلمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تعرض لموجة سخرية من أقرانه الأطفال. وقتها لم يتراجع ولم يتزعزع، بل وضع نصب عينيه هدفا: سأكون من أهم القراء في باكستان. نعم، وهكذا كان. نتعرف على الحافظ والقارئ محمد أبي بكر من باكستان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف
قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين صدق الله العلي العظيم. أداء من طينة الكبار. نعم، الصغير بعمره، الكبير بأدائه. محمد أبو بكر أعلنها: إنني هنا من كربلاء وسأوصل صوتي إلى العالم. شكرا جزيلا لك أيها الموهوب محمد أبو بكر من باكستان. وننتقل مباشرة إلى لجنة التحكيم. سيد كريم، ما رأيكم بهذا الإبداع؟ وفقك الله يا محمد على إدامة هذا المسير المبارك. صوت خامة جميلة، الله يحفظه إن شاء الله، تلاوة راقية وإحساس عظيم. بدعو له بالخير يا رب. يا رب. إلهي آمين. نعم، فضيلة الشيخ باسم العابدي، لكم الكلمة. أحسنتم، بارك الله بك ابننا محمد. هنيئا لكم هذا الوجود وهذا التحدي الذي نجحتم فيه، وإن شاء الله تتحدون الصعاب والمتاعب، تصلون اليوم، وصلتم إلى كربلاء، وإن شاء الله تحصلون على أعلى المراتب. بوركتم وهنيئا لكم يا محمد. الشيخ عمر، لكم الكلمة. ما شاء الله، محمد أبو بكر، أسلت مدامعنا ولينت قلوبنا، وكان صوتك ملائكيا، وما أجمل هذه الأصوات عندما تتلو القرآن الكريم. فأنت نموذج لكل الأطفال في العالم الإسلامي، فأنت قد قدمت القرآن الكريم بأحسن طريقة وبأحسن أداء. إذن فبارك الله في من علمك وفي من رباك وفي من أدبك وفي من جعلك تحفظ القرآن الكريم. فتحديك كما ذكرت لي الذي عندما أخطأت في مجمع من المجامع في الاستعاذة جعلك تصر وتقدم على القرآن الكريم وتحفظه، والحمد لله. فنسأل الله لك كل التوفيق. أستاذ عماد رامي، تفضل. حياكم الله أخي الكريم. أنا بس بدي نوه إنه الأطفال أو الشباب اليافع إنه لا يقتصر أداؤهم بس تقليد للكبار من القراء، وإن كان ذلك يعني جيد في بداية القراءة والمسيرة. لازم نتعلم ونجتهد وناخذ طريق لحالنا في سبيل أنه نطلع بقراءة خاصة فينا. على كل حال صوتك جميل ما شاء الله وملائكي، وأمامك المستقبل إن شاء الله. بارك الله بك. الشيخ محمد فهمي عصفور، حياك الله حبيبي. لكم الكلمة. هنيئا محمد، هنيئا لك هذا الإبداع، وهنيئا لك هذا الفضل من الله، وهو اختلاط القرآن بلحمك ودمك. فقد وصلني أنك أتممت الحفظ منذ 8 من عمرك، وأنت الآن عمرك 13 سنة. فهنيئا لك هذا الإبداع وهذا التميز. والعجيب أيضا، وهو ما حج علينا جميعا، أن لسانك ليس عربيا. نعم. أنت تتحدث بالأصل اللغة الإنجليزية. فأنت يعني هذا دليل على إبداع القرآن نفسه، لأن القرآن ميسر، فإنما يسرناه بلسانك. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ومن علامات تيسير القرآن أنه ميسر لجميع الألسن، نعم، وجميع اللهجات وجميع اللغات، وهذا نموذج. أسأل الله لكم العافية. سيد حسنين. شكرا يا حبيب، موفق. شكرا محمد. الكبير بأدائه، المستقبل بحاجة إليكم وإلى هذه المواهب. محمد أبو بكر من باكستان، شكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا، حياكم الله، أهلا وسهلا بكم.